قاب حرب. هذا كوكب اليابان الناعم اللطيف الذي ينتج برامج الأطفال ويغني للسلام ويدعو للحب. أما هذه فالصين صاحبة التنين الذي إذا غضب ينفث النار ويحرق كل ما يعترض طريقه. لكن إن عدنا للوراء بضعة عقود فقط، فهكذا كانت يابان الساموراي القوية المتجبرة التي ارتكبت فظائع في الصين قل نظيرها بالتاريخ، خاصة في الحربين الصينية اليابانية الأولى بين 25 من يوليو 1894 و17 من أبريل 1895، والثانية منذ 7 من يوليو 1937 إلى 9 من سبتمبر 1945. وكان من ضمن الفظائع التي ارتكبتها اليابان مذبحة نانجينغ، إضافة إلى استخدام الأسلحة الكيميائية والبيولوجية وإجراء تجارب طبية مروعة على البشر، ما يؤكد أنه قبل عام 1945 كانت الصين مستضعفة هشة، لا فم لها ليصرخ ولا طعام ليدخل إليه. وآنذاك كانت معظم مآسي تنين اليوم الغاضب من اليابان المتوحشة التي باتت اليوم أحد مراكز القوة الناعمة اللطيفة في الأرض منذ انكسر ظهرها بقنبلتين نوويتين فجرتهما أمريكا في مدينتي هيروشيما وناكازاكي، لتجبر طوكيو على إعلان انهزامها وخسارتها للحرب العالمية الثانية عام 1945. ولأن العلاقات التي بناها الصينيون واليابانيون على مدى نصف قرن مضت عاجزة عن مداواة ما يسميها الصينيون جروح التاريخ الملتهبة، ما أخرج احتفالات الصين واليابان الأخيرة في ذكرى مرور 50 عاما على تأسيس العلاقات بين البلدين ببرود وتوجس، وسط مؤشرات على أن ما أصلحه عطار الشراكة الاقتصادية بين البلدين الآسيويين الكبيرين في طريقه لانتكاسة وانعطافة جديدة تخرج ما أضمرته الصدور وتنكأ جرح العداء وصولا إلى العسكرة وربما الحرب. يذكيها دفع أمريكا لجعل اليابان مركز الحلف المعادي لبكين في آسيا. فهل تفسد ذاكرة الدهر ما حاول عطار الاقتصاد إصلاحه لتندلع حرب بين الصين واليابان تجر شريط الذاكرة إلى ما قبل عام 1972 الذي شهد توقيع رئيس الوزراء الياباني آنذاك كويتاناكا ورئيس الوزراء الصيني آنذاك تشو إين لاي بيانا مشتركا اتفقت فيه حكومتا البلدين على سلام وصداقة دائمتين. ولكن ما الذي أعاد العملاقين الآسيويين إلى ذاكرة العداء الأول؟ في هذه الحلقة من قاب حرب نجيب على كل هذه الأسئلة، ولمشاهدة الحلقات السابقة ومتابعة ما سيأتي من سلسلة قاب حرب يكفي الاشتراك في قناة ستاب نيوز وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد. العملاقان الغاضبان. قبل بضع أعوام فقط كان يبدو أن الصين واليابان طوتا صفحة الماضي، وبات البلدان مستعدين لعلاقات مزدهرة بناء على الاتفاق التاريخي الذي اعترفت طوكيو من خلاله بالصين تحت قيادة الحزب الشيوعي على أنها الحكومة الشرعية الوحيدة للصين، مع قطع العلاقات الدبلوماسية مع تايوان بهدف كسب ود بكين التي تعتبر تايوان جزءا لا يتجزأ من الصين الموحدة. ومنذ ذلك الحين تنامت العلاقات حتى باتت الصين ثاني أكبر اقتصاد في العالم واليابان ثالث أكبر اقتصاد، شريكان تجاريان رئيسان ويحتفلان كل عام بذكرى صداقتهما الأولى. إلا أن غليان العالم خلال الأشهر الأخيرة أدى لتدهور العلاقات، ومع الاصطفافات التي غزت العالم مع الحرب الروسية الأوكرانية وجد البلدان نفسيهما كل واحد يقف على طرف النقيض، فهذه اليابان في معسكر الغرب وتدور في فلك أمريكا، أما الصين فالحليف القوي لروسيا الذي يرفض أن ينقلب على بوتين.
من هنا انطلقت الصين واليابان بفتح جراح الماضي وتبادل إشارات التهديد العسكرية. ومن شريط الذاكرة استعادت طوكيو وبكين الخلافات حول جزر بحر الصين الشرقي المتنازع عليها. ورغم أنها جزر غير مسكونة لكنها غنية بالموارد، ورغم أنها اليوم تخضع لسيطرة طوكيو لكن بكين عادت مؤخرا للمطالبة بها، حتى أن أعلام البلدين خاض معارك كلامية حول تسميتها. ففي الوقت الذي تسمي اليابان هذه الجزر سينكاكو تسميها الصين ودياويو، وبينما تقول طوكيو إن هذه الجزر جزء من أراضيها، تؤكد الصين أن اليابان سرقتها عام 1895 وكان عليها إعادتها نهاية الحرب العالمية الثانية. أما سبب النزاع ببساطة أن هذه الجزر تفيض بالثروات، خاصة مناطق الصيد الثرية والمخزونات النفطية في أعماق البحر. ورغم أن النزاع حول الجزر احتدم عام 2012 بعد أن أممتها اليابان عام 2012، إلا أن الصين لم تلوح بحل عسكري حتى اندلعت حرب روسيا وأوكرانيا مع إعلان اليابان أن صواريخ صينية سقطت في منطقتها الاقتصادية، مع استمرار توغل طائرات وسفن الصين داخل أجواء ومياه الجزر. وأخيراً ازداد قلق اليابان من تحرك عسكري صيني بالتزامن مع تصاعد أزمة تايوان وتلويح الصين بعزمها لاستعادتها بالقوة رداً على زيارة رئيسة مجلس النواب الأمريكي نانسي بيلوسي لتايباي، ما تأتى عنه تنامي زخم التدريبات العسكرية الصينية مع روسيا قرب سواحل اليابان، ما حدا بطوكيو تحويل تمركزها العسكري نحو منطقة جنوب غرب اليابان، حيث توجد أوكيناوا والجزر النائية الملاصقة لشرق تايوان، خاصة وأن الاستخبارات الأمريكية تمعن في تقديم تقارير لنظيرتها اليابانية، مفادها أن أي غزو صيني لتايوان هو بمثابة تهديد محسوس للغاية لليابان، بحكم القرب الجغرافي وما تسميه واشنطن العواقب الجيوستراتيجية التي ستتأتى عن الغزو الصيني، خاصة حرية الحركة في مضيق تايوان، وهو ما لا يمكن أن تقبل به اليابان التي تريد تأمين ممر المحيطين الهندي والهادئ. وبالتالي بدأت اليابان بالفعل تجهز نفسها لنزاع عسكري مقبل مع الصين عبر تعزيز قدراتها العسكرية وزيادة ميزانيتها، مع مراجعة استراتيجية الأمن القومي لتضمينها حق اليابان بامتلاك قدرات ضربة وقائية يمكن توجيهها للصين. من سينتصر؟ اليابان أم الصين؟ رغم أن أي تكهن بانتصار أحد البلدين سواء الصين أو اليابان في حرب بينهما لا يتجاوز أن يكون توقعا معزولا عن حقائق اشتراك أطراف دولية أخرى كروسيا التي ستدعم الصين وأمريكا خلف اليابان، إلا أنه بإمكان أي محلل عسكري رؤية تقدم الصين الكبير على اليابان عسكريا، على الرغم من حقيقة احتلال جيش اليابان للمرتبة الخامسة بين أقوى 140 جيشا في العالم وفقا لإحصائيات موقع جلوبال فاير باور الأمريكي، إذ يعرف الجيش الياباني بقوات الدفاع الذاتي، ويصل عدد جنوده إلى 319 ألف جندي، بينهم 150 ألفا قوة عاملة. ويعتمد الجيش على تقنيات متطورة وأسلحة حديثة، على رأسها قوة جوية كبيرة تضم 2480 طائرة حربية. وتمتلك اليابان تجهيزات عسكرية برية تتخطى 7000 آلية، إضافة لواحد من أقوى 19 أسطولا في العالم لاشتماله على 155 وحدة بحرية. وبحسب إحصاءات عام 2021 تقدر ميزانية الجيش الياباني ب51 مليار و700 مليون دولار. وفي المقلب الآخر تصنف جلوبال فاير باور الجيش الصيني في المرتبة الثالثة بعد أمريكا وروسيا بين أقوى جيوش العالم، لامتلاك التنين الصيني
619 مليون فرد متاحين للخدمة العسكرية، بينهم مليون فرد موجودين في الخدمة العسكرية فعلا، ومليون فرد جاهزين للالتحاق كونهم من قوات الاحتياط. وفي الجو تمتلك الصين 3285 طائرة. أما في القوات البرية فتمتلك 5250 دبابة و35,000 مدرعة، إضافة إلى 4120 مدفعا ذاتي الإطلاق و3160 مدفعا ميدانيا و1734 راجمة صواريخ. وفي البحر تمتلك الصين 777 قطعة بحرية. وبحسب إحصاءات عام 2021 خصصت الصين 230 مليار دولار ميزانية للجيش. ويبقى أهم ما قد يرجح كفة الصين على اليابان حال لم تتدخل قوى عظمى في النزاع امتلاك بكين نحو 350 رأسا نوويا جاهزين للإطلاق ومحو اليابان، التي بكل تأكيد لم تنسى الكارثة النووية الأولى التي جاء من حليفتها اليوم أمريكا.